الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية أنثى الأسد في المنام علامة أن صاحب الرؤيا سيتزوج من امرأة يكون لها سلطان وملكا كبير في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يركب فوق أنثى الأسد في بيته في المنام علامة أن زوجته ستكون له كلمة مسموعة عليه في هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنثى الأسد في القفص علامة أن زوجها سوف يقيد حريتها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنثى الأسد في المنام علامة أنها سوف تلد بنت يكون لها سلطة في المجتمع، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنثى الأسد علامة أنها امرأة متجبرة وشجاعة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما تربية اللبوة للمرأة المطلقة علامة على تحمل مسؤولية أبنائها في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. موت اللبوة في الشارع علامة على زوال المتاعب والعراقيل في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. من شرب حليب أنثى الأسد في المنام فإنه يصاب مال من سلطان أو يظفر بعدوه الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما أكل لحم اللبوة في المنام علامة على نيل سلطان وملك لصاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. ويقول الإمام النابلسي إن رؤية اللبوة علامة على امرأة ظالمة، وإذا رأيت أنك أخذت شيئا من لحم اللبوة أو من شعرها فإنك تنال مال وسلطان أو غنيمة من عدو، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. ومن رأى أنه تزوج أنثى الأسد فإنه ينجو من شدائد كثيرة ويظفر بأعدائه في الحياة، والله أعلى وأعلم. الخوف من اللبوة علامة على الأمن من عدو أو الأمن من فتنة، والله أعلى وأعلم. ومن رأى أنه يختبئ من اللبوة في المنام فهذا يدل أنه سينجو من ضرر وأذية، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية اللبوة في البيت علامة أن صاحب الرؤيا سوف يصاب سلطان وعمرا مديد في هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، صحيح الإمام مسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا، البغي والعقوق. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. البغي معروف هو الظلم، والعقوق هو عقوق الآباء والأمهات. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري.